شخص حبيته بحياتي. بعدك عم تكذبي علي. فهمت هلا شو القصة؟ اوعك ما تقطع. okay. بدي اياك تقتل ركان منصور. الحب الحقيقي من الاثنين للأربعاء بعد الأخبار على LBCI وال LDC.